طلاق كثر في تونس وانت مطلق ما شاء الله ثلاثة مرات. مش باهي هو. والله لو باهي. مش باهي طلاق؟ والله لو باهي والله نكره. برشا يتفرجوا فينا وعلى بوب طلاق، شنو تنصحهم؟ والله يا ماذا بيا هاني قلت لك يمشوا بالثقة من الأول، يثبت روحه مع مرته، مع خطيبته، ويشوف أمورها وتوازنها مش بعد ما ياخذ يتقلب الفيلم. لا، خذا سيء. خذا يلزمو يتحمل. كاو حتى. ما تحملتش انت؟ لا لا، تحملت انا. علاه ما تحملتش؟ طلقت ثلاثة مرات. طلقت ومشيت ومشيت وعاونتها الاخرين. لا لا، منهم واحدة معايا الطفلة، هي طلقت وحدها. ما تفهمتش مع الطفلة بنتك؟ إيه. كيف كيف على الطفلة راه. مشكلتك مع بنتك، تحس روحك ما عندكش حظ مع نساء؟ لا والله عندي حظ. محظوظ؟ محظوظ والله محظوظ، قاعد باهي انا فيه والله لا محظوظ ونمشي ثقة زادة. محظوظ مع نساء. هاي ما نعمل. اللي ماخذ اربع نساء ومانيش محظوظ. هاي لا، وما نخبثش ما نخبثش. ما تخبطش. خاف ما عند من ربي. خاف من ربي. هاي ما نخبثش مع المرأة، تمشي حتى ما تفاهمناش ماشيها نتفاهموا، كل حد يمشي على روحه، وباش نخبث معاها ولا ما تضرهاش؟ لا لا ولا لا. ما تضرش. لا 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 أبد. توا كي يجي واحد يخطبك في بنتك، شنو هو اكثر شرط واول شرط شرطه عليه؟ والله نطلب منها الناس طيبة، خطي شرب، خطي بيعات مخالطات، خطي باهك المشا. كان ما يعجبكش انت وتحس وكي وبنتك تقول لك لا منه نخلق؟ شنو هو؟ كان انت ما يعجبكش وبنتك تقول لك منه نخلق؟ لا ما خليهاش. ما تخليهاش. خاطر نعرف. تعرف شنو يستنى فيها. ها ما شنو ولا. شد فيها صحيح. بالطبيعة. ما تهونش بنتك. اي مالو مالو. مش كيما انت باش تخطب بنت الناس كيما باش تعطي بنتك، فما فرقه. واحد يخو بعد يطلق وهات وهات. ما تحس ما تحبهاش. يتعب روحه ويتعب غيره في جرته. ما تحبهاش تعيش نفس التجربة نتاعك. لا لا. حتى العشرة المحبة والعشره، حتى لو كان المكتوب وفاء قعدت بيناتكم. نحشم وتجيني نعزها ونقدرها، الله غلبوا فات المكتوب وفات. في المكتوب بعد ما طلقت برشا عرست هي ولا في ساعة في ساعة؟ ما قعدتش برشا، باهيه هي مثقفة وباهيه. باهيه شبابه. اي اي. لكن قلت لي عشرة 5 سنين. اي اي هكا هو. وعام عرس برك. وعام عرس برك. مش صعيبة تحسها الحكاية في عام، معناتها واحد عرس وطلق وبعدك العشرة ذيك والمحبة ذيك. بس الناس يخبوا ياسر. دخلوا بيناتكم الناس؟ لا لا ولا لا، يخبوا، معناتها هي خبت برشا حاجات. خبيت برشا حاجات انت ما نجمتش تقبلهم بعد العرس. بعد ما نجمتش. ما نجمتش. في الذاكرة نتاعي وفي الفكر فك عليا. توا كي تتفكرها تتفكر الباهي ولا الخايب؟ كي تتفكرها تتفكر الباهي ولا الخايب؟ لا الباهي. تفكروا كان الباهي. واللي حبيتها قلت لي ام بنتي بالحق، حتى كان حبيبه موشمه في يديا الاخرى موشمه في قلبي. لا صحيح، باهي الناس طيبة وخدامه وثيقة. تحبها خاطر ام بنتك ولا تحبها خاطرها بالحق انت مراة باهيه؟ وقفت معايا وتخدم وتعاون فيا وشديت روحي في الدنيا هذه. الراجل يحب المراة اللي تقف معاه، يحب المراة اللي تعاون. توقف جنبه حتى بالثقة ثم المعروفين الثقة. شو يحب الراجل من المراة بصفة عامة؟ لا، نجيب شهريتي نحطها في يده من كثر ثقتي فيها. باش تنجح العلاقة الراجل شنو يطلب من المراة؟ يطلب كان ثقة. يطلب كان الثقة. كو. المراة تو تطلب انه يدللها ويعزها ويقدرها. مادام كذا اللي عنده كي ما عندوش تعرف علاش. حتى بالكلمة الطيبة، حتى بالمعامله الطيبة، مش لازم فلوس، راهو دليل مش كان فلوس راه. اي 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 يقول الكلمة الطيبة وبالصدق هو. والراجل يطلب الثقة. صحيح بالطبيعة، اي ما كرامة هي. يطلب الثقة، كرامة اش معناها؟ ثقة في كل شيء. بالطبيعة. مال. كي نخرج نمشي نخدم نبدا بالي مرتاح. لا ما نحبش يراعي حاجات هكا عليها ولا حاجات.